السلام عليكم، كيف يسعد لي اياكم يا رب. رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو هو يا جماعة فيديو كله كياتي من البداية للنهاية. في بنت كثير طلبتوا مني اني اعمل عليها رد فعل، هي بنت من الجزائر اللي حكيتوا لي انه هي البنت اللي تزهلت العالم بجمالها وضحكتها ال cute. okay، ونحن كمان ما بنمشي على الكلام، بدنا نمشي على الواقع. حمستوني كثير بصراحة يا جماعة اني اعمل عليها رد فعل واشوف هل هي ضحكتها cute مثل ما عم تحكوا اللي زهلت العالم. انا بدي انزل اليوم يا جماعة. وكمان يا جماعة الخير لا تنسوا تتابعوني تحت اول الوصف، اول الوصف بتشوفوا رابط حسابي الانستغرام. بدنا نوصل 200 الف يا جماعة، انتم كفو توصلوني هونيك. وكمان يا جماعة عم بطلعوا كثير شغلات على الستوريات وعم بتفاعل معكم كمان، روحوا لهونيك وتابعوني ان شاء الله. في شغلات حلوة جاية عن قريب، اكلات رمضانيه، شغلات حلوة، وجاي رمضان على الابواب ان شاء الله. ورمضان كريم على الجميع ان شاء الله يا رب. بلش فيديو، حطوا like، شوفوا القناة، وراح نشوف هالبنت اللي صرعونا فيها اللي قال ضحكتها cute. بداية مثل ما تشوفوا هي صفحة البنت، عندها 1,600,000 متابع، اسمها مريم نايلة. فحبايبي مثل ما تشوفوا هي البنت ترى والله cute هي. شوفوا هاي البنت من الجزائر، من وين هي ما بعرف، ترى البنات الجزائر حلوين ترى. okay فا okay بداية بسم الله. بلشي. لحظة، أول مرة حاسس حالي إني أنا عم بستوعب أو عم بفهم غنية جزائرية. okay، أول مرة هيك حاسس حالي عامل إنجاز معلم. لحظة لحظة، بتوحشها جيبوها لي، متوحشها بعرفها يا جماعة، بعرفها بعرفها كثير، حكوا لي اياها الكلمة. okay لا تفهموا غلط، مين حكى لي اياها؟ حكوا لي اياها كثير. okay توحشتك بالجزائري يا معلم، هي انه اشتقت لك. والله عرفت. okay يعني كلمة مو غريبة هي، بس انه السوريين يعني السوريين وغير اللي ما بيعرفوا كلمات الجزائر توحشتك. انا ما عم بحكي للجزائريين، الجزائريين اكيد بيعرفوا يعني توحشتك اشتقت لك. يا جماعة السوريين اللي هون وغير السوريين كمان كلمة توحشتك انه اشتقت لك. okay حلوة الكلمة توحشتك. متوحشها جيبوها لي، جيبوها لي يا جماعة خلاص. شابة بزاف انتي، شابة بزاف ترى. اضحكي اضحكي، بس بدي اشوف ضحكتك مشان الله يا جماعة، انا فايت على الفيديو هذا مشان اشوف ضحكتك. بس حلوة البنت فعلا، ضحكتها حلوة والله، والله ضحكتها حلوة. ما شاء الله ترى حلوة. اخ نفسي افهم اغاني الجزائر يا ربي، ما حدا يترجم لي يا جماعة. اللي بحابب يطلع معي ها يا جماعة فيديو هيك، نطلع مع بعض ويفهمني اغاني الجزائر، يكتب لي على الانستا تحت، تمام؟ يعني متبرع يعني، okay متبرع يطلع معي، فاكتب لي بالانستا انه انا جاهز، كان بنت ولا شب عادي. هاي البنت بحسها انه معلم جزائرية قح، يعني خلاص انا لهلا ما شفت ولا غنية غير جزائرية عم تعمل، شكلها بتحب الجزائر كتير. ترى ضحكتها حلوة ما شاء الله، ترى البنت حلوة يا جماعة. ويلي والله انتي هذه انتي. يا واو. هاي الغنية شوي فهمت عليها يا جماعة. حبايبي اللي حابب يبعث لي اغاني جزائرية، معلش انه تبعتوا لي شيء هيك شوي انه تدريجا افهم، تمام؟ لا تبعتوا لي هيك انه الراكي قلوبهم، ما بعرف انه هدول بيغنوا على السريع، تمام يا جماعة؟ ابعتوا لي شيء هيك شوي افهمه مشان اعمل رد فعلي. كثير عم يطلبوا مني اني اعمل رد فعل على اغاني الجزائر. كثير بشوف هدول البنات بيصوروا على هيك اغاني. يهدروا فينا صفوف. انت تعلمت حاجة. ما عرفت غيرة ولا مدورين. okay شكلها هاي انه مثل غيرة او شيء. شوف هون. لا فعلا ضحكتها cute البنت. بس اضحكي يا ماني، بس اضحكي بس. لك ولا غنية، كله جزائري، كله جزائري ومغربي احس يعني عم. okay اجينا، لحظة لحظة لحظة، جايبة 22 مليون مشاهدة على هذا الفيديو. هذا الفيديو اللي شهر البنت هي اللي بعثت لي، اصلا البنت اللي بعثت لي المقطع حكت لي انه هذا اكثر فيديو اشتهر عندها، انا ما شفته ابدا بصراحة. اكثر فيديو اللي حكوا انه ضحكتها cute اللي اذهلت العالم. okay okay لحظة لحظة لحظة، صغيرة وحارة، صغيرة وحارة، بتوقع انه صغيرة وحلوة، صح؟ صغيرة وحارة. okay يعني انه هيك متفقين. شو هالضحكة؟ والله حلو، ما شاء الله ما شاء الله، ضحكة cute والحركات cute وهيك. okay اعمل مثلها. لحظة حاعمل مثلها انا هيك. شوف اول شي شو رح تعمل. ترى مرة واحدة عملتها، لا تمسكوا علي، اكيد مو حافظ الغنية، اذا بدكم بنزلها تيك توك يا جماعة. okay تخيلوا اعمل فيديوهات عن الجزائر تيك توك، ايش رايكم؟ اكتبوا لي تحت الكومنتات انه اعملها عن الجزائر، تحت الكومنتات اصور لكم تيك توك جزائر هيك على اغاني جزائرية معلم. ان شاء الله ما يجيب مليون like اول ما انزله لحتى افطسكم، تمام؟ اذا بعرف رح تطلبوا، بعرف مستحيل ما تطلبوا، انا بحياتي ما عملت تيك توك جزائري، تمام؟ فاذا في تفاعل لعيونكم. خلص المقطع ما حطلع منه يا جماعة، روحوا شوي وبرجع. شو هاد؟ شو هاد؟ والله حلو الفيديو، حلو. ترى 1,400,000 like قليل، لازم كان يجيب مليون. لا، لازم كان يجيب 10 مليون. ما شاء الله. ترى يا جماعة، هاي اللي بعثت لي الفيديو بدها تقتلني، ما تعرف شلون يا جماعة. وحق ربي غي الفلتر اللي مرجعها شابة. اوه لحظة نشوف شو ردت عليها. ترى وين فلتر بالموضوع؟ سؤال، وين فلتر بالموضوع يعني؟ يعني انا خبير تيك توك يا جماعة، تمام؟ احكي لكم شغلة. حاطة هي شو حاطة؟ حاطة مصفي وش، تمام؟ بس وين فلتر؟ يعني شو بدي احكي لكم شيء؟ خلص الجمال، تراسيم الوش، العين، الانف، التم، مستحيل يتغير يعني على التيك توك. بس في ناس انه جمالهم على الكاميرا غير على الواقع. هلا طبعا انا حلو على الواقع اكثر من الكاميرا. عرفت شلون؟ يا جماعة بدي احكي لكم شغله من قلبي، تمام؟ ما شاء الله جد البنت ضحكتها حلوة، ضحكتها cute. انتم اكتبوا لي تحت بالكومنتات ايش رايكم. ما شاء الله، الله يحميها ان شاء الله، جمالها حلو، جمالها حلو البنت. يا جماعة طوال الفيديو اللي حكيته كله للضحك وللتسلية اكثر شيء، عامل لكم جو بالفيديو. فحبايبي هيك كان الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اكتبوا لي تحت بالكومنتات انتم ايش رايكم بالفيديو كمان، واكتبوا لي عن مين حابين نعمل رد فعل. لا تنسوا تروحوا تتابعوني بالانستغرام تحت. لازم اعمل شغلات حلوة وقويه بهالفترة، وشغلات وفي شغلات برمضان راح اعملها ان شاء الله رح تعجبكم. فبحبكم كثير، كان معكم شادي، بشوفكم فيديو جديد، سلام.